هل جهاز الماك بوك او $250 كويس ل 2019؟ خلينا نشوف. جهاز الماك بوك برو اشتريته بسعر كتير مغري عبر السوق المفتوح، وهذا الجهاز بيجي أقل المواصفات عرضته شركة أبل لفئة الماك بوك برو 2012 13 إنش، وبيجي بهاي المواصفات: 4 جيجا رام، i5 2.5 جيجا هرتز الجيل الثالث IV بريدج، وهارد ديسك 500 جيجا بايت. وهلأ بدي أقوم بقياس سرعة الجهاز على المواصفات اللي إجا عليها. رح أقيس أداء المعالج عن طريق البرنامج الشهير جيك بنشمارك. وزي ما بنشوف السكور 540 للسنجل كور و1229 الملتي كور. أما بالنسبة للهارد ديسك بيجي ميكانيكال هارد درايف وهو كتير بطيء، لذلك راح أضيف SSD لنظام التشغيل. أما الهارد ديسك راح أخليه للداتا، وراح أقيس أداء الهارد ديسك عن طريق برنامج بلاك ماجيك ديسك سبيد. سرعة الهارد ديسك اللي بيجي مع الماك بوك برو 2012 أداؤه جدا سيء. بنلاحظ أنه الريد والرايت تاعته ما بتعدى 50 ميجا بايت بير سكند. هلا هذا الجهاز انصنع بال 2012، يعني إلى 8 سنين شغال، فالجهاز بعد فترة معينة تنشف مادة الثيرمال بيست الموجودة بين السي بي يو وبين المبرد، فخلينا نفك الجهاز وننظفه ونغير مادة الثيرمال بيست ونطور القطع. 16 جيجا بايت عبارة عن حبتين، كل حبة 8 جيجا بايت ردد 1600 ميجا هرتز من نوع سامسونج ب50 دينار، وSSD نوع هايك بجن 480 جيجا بايت ب44 دينار، وهارد ديسك كاري ب5 ليرات. واخيرا طبعا جهاز الماك بوك برو 2012 13 انش اخذته من السوق المفتوح ب185 دينار. هلا بنبلش بفك الجهاز ونبدأ بعدة، وبنصح تكون من نوعية جيدة حفاظا على البراغي الجهاز. ونبدأ بالفيليبس بيت أصغر حجم نقي الجهاز، وأول 3 براغي بيجوا طوال وال7 الباقي صغار. بنفكهم وبنحطهم في مكان آمن وبنرتبهم. وهلأ بنفك الغطاء اللي تحت، بنرفع من جهة نفصل الشاشة. زي ما بنشوف بنلاحظ أن الغطاء كله غبرة، وهذا دليل على أن الجهاز ما عمره انفك أو انفك من زمان. الكتروستاتيك أو الكهرباء الساكنة كثير خطرة، بحيث أنه يمكن يصير تفريغ كهربائي على الأجهزة الحساسة في المذر بورد. لتجنب ذلك نقوم بفك جدلة البطارية، وبنفرغ الشحنة عن طريق لمس الشاصي الجهاز أو هو مسمى بالجراوند. هلأ بنسحب فيش جدلة البطارية من اليمين واليسار، وبعد فك فيش البطارية وتفريغ الشحنة نقوم بفك الرام. وبعدين جدلة التراك باد، وبعدين جدلة الهارد ديسك درايف، وبعدين جدلة الدي في دي، وجدلة الوايرلس كارد، وبعدين جدلة السماعة. لازم نكون حذرين لما نفك هدول الجدلات، لأنه سهل جدا الواحد يخربهم. وبعدين بنفك فيشة مروحة السي بي يو، وبعدين بنفك جدلة الشاشة، بنشيل الغطاء منه، وبعدين نسحب الفيش لفوق. وبعد التأكد من أنه كل الفيش والجدلات تم إزالتهم، نقوم باستبدال الفيليبس بيت إلى T6 توكس، ونقوم بفك براغي المذر بورد زي ما بنشوف. ومن ثم نقوم بفك براغي مروحة السي بي يو باستخدام الفيليبس بيت.
نقوم بإزالة المروحة، ومنلاحظ أنه المروحة مليانة غبرة بعد استخدام طويل لهذا الجهاز. وبعد فك المروحة نقوم برفع المذر بورد، بس لازم ناخذ راحتنا واحنا بنفكها ونتأكد انه كل الجدلات انفكت. وبعد ما فكينا المذر بورد بنلاحظ انه البورد مليان غبرة، وبنبلش بتنظيفها باستخدام فرشاية اسنان او مكنسة كهربية اذا كانت متوفرة. بنفرش المذر بورد وبنحرص على ان لا نضغط عليها كثير. وبعد تنظيف البورد بنفك المبرد اللي راكب على السي بي يو باستخدام الفيليبس بيت. نقوم بفكه. وبعد فك المبرد نلاحظ أن المادة الحرارية نشفت، وهذا دليل على أنه الجهاز وبقي على هاي المادة الأصلية اللي استخدمتها شركة أبل راح يكون دائما السي بي يو حامي، وراح يقل أداء السي بي يو، راح يعمل ثيرمال ثراتل. نقوم بإزالة المادة باستخدام فرشاية الأسنان من السي بي يو والمبرد اللي كان راكب عليه. نقوم بإضافة الثيرمال بيست جديد، ويفضل أن يكون نوعية جيدة. في هذه الحالة أنا بستخدم نوعية الألجي. نقوم بحط كمية صغيرة من الثيرمال بيست على السي بي يو، وبعد وضع الثيرمال بيست بنركب المبرد على السي بي يو، وبنتأكد أنه البراغي تركبوا بشكل محكم وموزون من كل الجهات. هلأ نقوم بتنظيف الفنس تبع المبرد. وبننظف مروحة السي بي يو. وبعد هيك بننظف التري اللي تحت المذر بورد والبطارية. هلا بنبلش بعمل تطوير للجهاز، وبنبدأ بفك الهارد ديسك. نبدأ أولا بفك البراكت اللي مسكيته، وبعدين بنفك وسط الساتا، وبعد هيك بنبلش بفك البراغي على أطراف الهارد ديسك. وهلا بنفتح الاس اس دي الجديد اللي نوعه هيك فيجن، وبنشيل اللزقة الموجودة على الهارد ديسك عشان نركبها على الاس اس دي. رح تكون مفيدة اذا بدنا نغير اس اس دي في المستقبل، الاس اس دي جديد. بنركب اللزقة على الاس اس دي.
وبعدين بنركب براغي الهارد ديسك على الاس اس دي. وبعد تركيب البراغي بنركب وصلة الساتا على الاس اس دي، وبعد ما نركب البراكت وبنشد هالبراغي. بعد هيك نفتح باكيت الهارد سكاري وبنركب الهارد ديسك القديم على الكادي. ومنشد عليها 4 براغي. بنفك براغي الدي في دي وبنفك براغي الامبليفاير والوايرلس انتناز. بعد فك الدي في دي نقوم بفك البراكت نركبها على الهارد سكاري عشان نقدر نثبتها على الجهاز. نفك وصلة الساتا من الدي في دي وبنركب وصلة الساتا على الهارد سكاري. وبعدين بنركب البراكت اللي كانت راكبة على الدي في دي وبنركبها على الهارد سكاري. وبنركب الامبليفاير وبنشد براغيه وبنركب كل اسلاك الانتنة عليه، وبعدين بنشد براغي الهارد سكاري. بعد هيك نرجع نركب المذر بورد بعكس الطريقة اللي فكيناها. بنضع المذر بورد على الجهاز وبنتأكد انه ما في اي ريبن كيبلز او فيش اسفل المذر بورد، وبنرجع نشد براغي المذر بورد وبنركب كل الفيش على المذر بورد. وبعدين بنركب الرام ل 16 جيجا كما هو موضح، ومركب فيش البطارية. وبنفتح الجهاز وبنتأكد انه اشتغل الجهاز. بهاي اللحظة كنت عن جد متوتر انه ما هيشتغل، بس الحمد لله اشتغل، وهيك تأكدت انه الهارد سكاري اشتغلت لانه في نظام تشغيل ماك او اس. بنطفي الجهاز وبنحطه على جنب، وبنجيب الغطاء اللي تحت وبننظفه بالفرشاية. وبعدين
نفركه بقطعة من القماش باستخدام منظف القزاز. وبعد تركيب الغطاء بنرجع نجيب الجهاز وبنركب الغطاء وبنركب البراغي الطوال اللي فوق أول إشي وبنشد البراغي الباقيات. وبعد هيك نمسح الجهاز والكيبورد. وبعد تنظيف الجهاز بننزل عليه الماك او اس كارارينا. راح انزل فيديو مفصل كيف ننزل نظام الماك او اس. وراح انزل فيديو جديد انه كيف تنزل نظام ماك او اس على لابتوب عادي. وهلا بنتأكد من المواصفات بعد تركيب القطع. بنشوف انه الرام صار 16 جيجا بايت على تردد 1600 ميجا هرتز، والستورج صار عندنا 480 اس اس دي لنظام الماك والويندوز، والهارد ديسك القديم نقسمه الى قسمين، قسم للداتا تبع الماك وقسم داتا تبع الويندوز. وبنقيس اداء الجهاز عن طريق الجيك بنش مارك، وبنلاحظ انه النتيجة تقريبا مقاربة قبل التطوير. بس هلا اكيد خطر على بالكم سؤال، يعني بعد كل هذا التطوير الجهاز بعده اداء نفس الاشي؟ خليني احكي لكم شو صار الفرق. وبنفتح برنامج بلاك ماجيك وبنلاحظ هون السرعة تقريبا زادت 10 أضعاف ما كانت عليه قبل، من سرعة 50 ميجا بايت ريد رايت إلى تقريبا 500 ميجا بايت ريد رايت. ولا الفرق في أداء ال SSD راح يبين معنا في الحياة الواقعية. بنشوف إنه بياخد تقريبا 20 ثانية ليعمل بوت كامل، وهو ربع الرقم اللي كان على الهارد ديسك القديم. طبعا في البرامج بتحس إنه الجهاز إنه صار سريع كثير وما بيعلق، بفتح البرامج كأنه جهاز مصنوع بال 2019. جهاز الماك بوك 2012 صار جهاز جدا خرافي بعد تطوير ال SSD والرام. أكيد هو لا يقارن بأجهزة الماك بوك الجديدة ل 2019 و 2018، بس لكن خلينا نتذكر إنه هذا الجهاز كلف فقط 280 دينار، يعني بسعر كثير لقطة وبأداء جدا رائع. يعني الفيديو اللي انتم هسه عم تحضروه تم عمل المونتاج له عن طريق هذا الجهاز. وكمان لا ننسى أجهزة الماك بوك القديمة بيكون فيها بورتس مثل زي اس بي، مثل الفاير واير، وعندنا كمان ميموري كارد ريدر، وهي الشغلات مش موجودة بأجهزة الماك الجديدة إلا عن طريق الدونجلز. بالنهاية جهاز كثير رائع وقيم وسعره كثير رخيص. لا ننسى إنه ماك ونظام الماكنتوش الرائع، جهاز بتقدر تعمل عليه مونتاج لحد ال 4K 30 FPS، تقدر تستخدمه للكودينج والأشياء البسيطة. بتمنى منكم تعملوا سبسكرايب ولايك، وراح يكون في كتير فيديوهات على الماك والجيمنج بي سي والجوالات. شكرا. I should fuck her in a Benz.